السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونومست في الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالمادة ديال بروبليم ايكونوميك سوسيال سيمستر 3. ان شاء الله في هذا الفيديو غنهضر لكم على اول مشكل، اول بروبليم اللي هو البروبليم دو لا كرواسونس ايكونوميك. دونك لا كرواسونس ايكونوميك يعني النمو الاقتصادي. دونك غنهضر لكم شويه عليه باش تفهموا هذا النمو الاقتصادي. اول حاجه غنبداو بها هو نعرفوا شنو هو لا كرواسونس économique. La croissance est une augmentation soutenue à long terme de la production globale, en termes réels, qui s'accompagne des transformations structurelles. Donc, la croissance économique, باش نقولوا عندنا croissance obligé انه خاصو يكون عندنا واحد l'augmentation، واحد الارتفاع، واحد التزايد، واحد لاكرواسمون. كرواسمون كيكون سوتوني، يعني ماشي كيتزاد، يعني داكشي التتابع. ا لون تيرم يعني كيشد واحد المده طويله دو لا برودكسيون جلوبال، يعني ديال الانتاج الكلي، يعني ماشي انتاج ديال واحد البرودوي واحد، ولكن انتاج عام ديال لي برودوي، لي برودكسيون دي بيان اي سيرفيس اون تيرم ريال. يعني بعبارة أخرى شنو هو لا كرواسونس ايكونوميك؟ لا كرواسونس ايكونوميك هو l'augmentation soutenue à long terme de PIB réel, de PIB réel. Donc de PIB réel. Donc يعني دابا لا كرواسونس ايكونوميك هو عنده علاقة بلا برودكسيون جلوبال. دونك إلا كان عندنا واحد البلد فيه لو PIB réel ديالو ماشي كيتزاد بواحد الوتيره اللي هي متزايده وفواحد المده طويله، مثلا واحد 50 ولا 60 ولا 7 سنين، ديما كنشوفوا لا برودكسيون جلوبال ماشي كيتزاد، دونك راه كنقولوا كاين عندنا كرواسونس ايكونوميك في هذا البلد. دونك هنايا قلنا نرجع لكم بعدا اول حاجه بالبي اي بي. تذكير لو بي اي بي، لو برودوي انتيريور بريت. لو بي اي بي عرفتوا بانه لا سوم de la valeur ajoutée brute des biens et services. Bien sûr, les biens et services خاصو يكونوا finis, produits à l'intérieur d'une économie. Donc هذا هو le PIB. Donc la production globale باش كنعبروا عليها بلو PIB. Donc إلا كان عندنا واحد l'augmentation de PIB, يعني augmentation de la valeur ajoutée brute des biens et services finis produits à l'intérieur d'une économie. Donc هنا كنقولوا على croissance. ولكن قلنا أن la croissance économique est exprimée en termes réels. En termes réels علاش؟ لأن ال PIB فيه جوج الأنواع. كاين PIB nominal وكاين PIB réel. Donc, كنعرفوا بأن le PIB nominal elle est calculée en utilisant les prix du marché. يعني كنستعملوا les prix courants, le prix du marché. Par contre, أن le PIB réel dans le calcul de PIB on utilise les prix constants, c'est-à-dire les prix d'une année de référence ou la année de base. Donc, علاش كنستعملوا le PIB réel pour exprimer la croissance économique? Pourquoi? علاش؟ Parce que le PIB nominal كنكونوا معرضين l'effet de l'inflation، لأن كنعرفوا أن les prix كل عام ممكن أنه يتزادوا، ممكن أنه يكون عندنا واحد التضخم، واحد الانفلاسيون هو السبب علاش داك لو PIB nominal تزاد. دونك داكشي علاش كنمشيو نخدموا PIB réel. علاش؟ لأن لو PIB réel ما يكونش معرض ليفي دو لانفلاسيون. علاش؟ لأن كنخدموا بواحد لي بري كونستون، لي بري كل عام كنخدموا نفس لي بري، كل عام كنخدموا نفس لي بري. دونك pour éviter l'effet de l'inflation on utilise le PIB réel. دونك باش نقولوا عندنا واحد لا كرواسونس ايكونوميك، دونك هادو مثلا لي زاني ان، دونك خاصنا نشوفوا PIB. دونك لو PIB بيان سور راه قلنا PIB réel. علاش؟ راه شرحت لكم.
دونك خاص يكون عندي واحد لوغمونطاسيون، ها اوغمونطاسيون سوتوني، ها ماشي وكيتزاد سون اي لونغ بيريود. مثلا هذا العام الاول، العام الثاني، العام الثالث، الرابع، الخامس، السادس، السابع. دونك عندنا اوغمونطاسيون هي سوتوني ماشي وكيتزاد à longue période de la production globale اللي هو PIB en termes réels، هو PIB réel. donc هذا يعني انه croissance économique. donc mais l'augmentation de la production globale en termes réels n'est pas suffisante pour dire qu'on a une croissance économique. Pourquoi? Parce que la croissance économique خاصو يكون معاه des transformations structurelles. donc هاد l'augmentation ديال le PIB réel ou ديال la production globale qui s'accompagne de transformations structurelles. ضروري خاص تكون عندنا واحد لا transformation structurelle، يعني واحد التغيرات في القطاعات، تغيرات بنيويه، موديفيكاسيون ترانسفورماسيون ستركتورال. علاش؟ لان دابا كنلقاو بعض الدول اللي عندهم بي اي بي كبير، كنلقاو عندهم واحد البي اي بي ديالهم كبير، ولكن ما كاينش عندهم كرواسونس ايكونوميك. علاش؟ لان هذوك لي ترانسفورماسيون ستركتورال ما كاينينش. يعني كنلقاو عندهم النسبه ديال التضخم كبيره، انفلاسيون، كنلقاو عندهم الشوماج، كنلقاو عندهم البوفريتي، كنلقاو البنيه التحتيه ضعيفه بزاف، كنلقاو لي سيرفيس عيانين، ليديكاسيون، سونتي، كلشي عيان. دونك باش نقولوا كرواسونس ايكونوميك راه ماشي سيفيزون انه يكون عندنا augmentation de production globale. خاصها تكون عندنا دو ترانسفورماسيون ستركتورال مع هاد l'augmentation. يعني خاص يكون عندنا الشوماج ما كاينش، خاص يكون التضخم ما كاينش، خاصها تكون البنيه التحتيه لانفراستركتور، خاصها تكون لاميليوراسيون دي سيرفيس بحال ليديكاسيون، سونتي اكسيتيرا. دونك دابا نشوفوا لي كاركتيرستيك دو لا كرواسونس ايكونوميك. باش كيتميز لا كرواسونس ايكونوميك، باش نقول عندنا كرواسونس ايكونوميك. دونك اول كاركتيرستيك، la croissance économique est un mouvement soutenu ascendant sur longue période. يعني هو واحد الحركة ascendante et soutenue. يعني هذه هي ascendante ماشي كيتزاد، et soutenue شي واحد المدة طويلة ماشي كيتزاد وكيكون ديغابل هاد لوغمونطاسيون هادي. هذاك أول كاركتيرستيك. Deuxième caractéristique, un phénomène irréversible. يعني واحد الظاهرة لا رجعة فيها، irréversible. C'est-à-dire que le retour en arrière est impossible. يعني في la croissance économique الرجوع إلى الوراء impossible. يعني باش نقولوا واحد لي بيي عنده croissance économique، يعني كيكون عندنا واحد l'augmentation soutenue de la production globale، يعني ماشي كيتزاد، ولكن ما ممكنش نرجعوا للور، امبوسيبل دو لو روتور ان اريير. يعني ما يمكنش دابا يكون عندك كرواسونس نرجعوا للور ثاني، امبوسيبل. دونك لا كرواسونس غيكون سوتوني اي ascendante سي اي لونغ بيريود. دونك اوسي لا كرواسون برودوي دي موديفيكاسيون ستركتورال او ديفيرون سيكتور. هادشي اللي شرحت لكم هنا، قلناهم كيدير لنا واحد التاثيرات على السونتي، ليديكاسيون، لي سيرفيس، الشوماج، لومبلوا اكسيتيرا. دابا نشوفوا les formes de la croissance. Normalement, les formes qui sont de la croissance. هنايا les formes qui sont de la croissance, l'essentiel ou le principal qui est ثلاثة. كاين la croissance extensive, la croissance intensive et la croissance de moule. Donc نبداو بالأول la croissance extensive. La croissance extensive est la croissance qui est le résultat d'une augmentation des quantités de facteurs de production. دونك نرجعوا لشويه الميكرو ايكونومي اللي قريتو في العام الاول ديالكم. عرفتوا بان لا برودكسيون، قلنا هاد لا برودكسيون لان لا كرواسونس هو لوغمونطاسيون دو برودكسيون. لا برودكسيون كنرمزوا لها بكي est une fonction de quoi des facteurs de production اللي هما ال. donc إلا تزادوا les facteurs de production راه bien sûr la production كتزاد،
دونك يعني باش نقدروا نزيدوا لا برودكسيون جلوبال ولا كرواسونس ايكونوميك راه ضروري خاص لي فاكتور دو برودكسيون يتزادوا. دونك الا كان عندنا هاد لا كرواسونس ايكونوميك هاد l'augmentation de la production globale et le résultat de l'augmentation des facteurs de production زدنا الفاكتور ترافاي الفاكتور كابيتال وزاد لينا لا برودكسيون جلوبال. دونك هذا كنسموه كرواسونس اكستنسيف اللي هو النتيجه ديال l'augmentation des facteurs de production. Par contre النوع الثاني هو la croissance intensive, utiliser efficacement les facteurs productifs, c'est-à-dire obtenir la croissance sans augmenter les quantités de facteurs de production. La croissance intensive هو داك la croissance اللي البرودكسيون جلوبال كتزاد بلا ما نزيدوا لي فاكتور دو برودكسيون. لي فاكتور دو برودكسيون كيبقاو هما ديك لو كونتيتي اللي كنخدموا بها غنبقاو هي. شنو اللي كيخلي هاد لا برودكسيون جلوبال كتزاد؟ كيخليها هو الاستعمال بطريقه اللي هي عقلانيه، بطريقه اللي هي مزيانه لي فاكتور برودكتيف، سيتادير يوتيليزي افيكاسمون الفورس برودكتيف. باش نشرح لكم اكثر، نسوبوزو مثلا حنا كانت عندنا مثلا ال كتساوي 10 العمال ومثلا 10 لي ماشين كيعطونا واحد لا برودكسيون مثلا جلوبال ديال برودكسيون مثلا ديال 200. هذا مثلا في واحد تي زيرو. جينا في تي 1 هاد لي فاكتور دو برودكسيون ما زدناهمش خليناهم هما 10 ولكن استعملناهم بطريقه افيكاس باغ اكزومبل هاد لي فاكتور ترافاي العمال درنا لهم دي فورماسيون، عطيناهم دي فورماسيون، درناهم تكوين، كوناهم يعني اكتسبوا خبره جديده، يعني حتى يولي عندهم الغوندمون ولا الغونطابيليتي ديالهم في الخدمه تولي اكثر، تولي احسن. دونك عطاونا انتاجيه اكثر. دونك هادشي ادى ان لا كونتيتي زادت ولا مثلا 300. دونك هذا شنو كيتسمى كرواسونس انتونسيف. شنو الفرق بين كرواسونس اكستنسيف كرواسونس انتونسيف؟ فلا كرواسونس extensive la croissance économique obtenue par l'augmentation des facteurs de production. Par contre, dans la croissance intensive, la croissance économique obtenue par l'utilisation efficace des facteurs de production sans les augmenter بلا ما نزيدوهمش. دونك هذا هو الفرق بيناتهم. دابا نشوفوا النوع الاخير هو لا كرواسونس دو مول. لو مول يعني بحال داك المول ديال الحلوى. لا كرواسونس دو مول هو لا سيتياسيون دو لو تو دو كرواسونس اي فيبل، هو ديك الحاله اللي كيكون فيها لو تو دو كرواسونس اي فيبل تري فيبل. دونك هذا كيتسمى لا كرواسونس دو مول. نتمنى انكم استفدتوا من هذه ليكسبليكاسيون اللي هي سامبل، عرفتوا شنو هو لا كرواسونس ايكونوميك. ان شاء الله في فيديو مقبل نحاول اني نتكلم لكم على ظاهره اقتصاديه جديده، تشوفوها ان شاء الله وتفهموها باذن الله تعالى.